السلام عليكم. دائما مع وصفات لمياء. اليوم حنقدم لكم جواز لا لحم لا دجاج ويجي ما شاء الله. انا حندير تاع البسباس والزروديه والبطاطا، هادو المقادير اللي حنديرهم، وكاين اللي نديرهم في الطنجره نقول لكم وشنوهم. انا الفيديو تحذف لي، درت واحد اخر، درت هذا البسباس. انا البسباس اللي طيبت به درته طويل وهذا مدور، لا كان عندكم هذا المدور احسن يجي ما شاء الله. نبداو على بركة الله، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. درت انا حبه بصله مدورة صغيرة ونص بصله هذاك طويل الاخضر، ودرت 6 مغارف زيت ونخليهم يتقلاو مع 6 مغارف زيت. راني عاودت قلت لكم. ودرت 2 سنينات تاع الثوم، خليهم يتقلاو مليح. بعد ما تقلاو درت مغرفه ممسوحة تاع الطماطم المعلبه ولا الطوماطيش، خلوها الزيت تتقلى، هي كي تتقلى يجي الجواز ديالكم بنين. بعد ما تقلى على نار متوسطه نضيف واحد الكاس ماء سخون، نخليها تكتك شوية ونضيفوا التوابل. انا درت التوابل، درت الملح مغرفه تاع dessert، مغرفه تاع dessert العكري، والفلفل الكحل ثاني درت نص مغرفه، وراس الحانوت نص مغرفه، وفلفل عكري حار درت غير قرصة، ولا عندكم الدرسه تقدروا ديروا الدرسه، انا هذاك حار بزاف درت غير شوية. نخلطهم هكذايا كما كنتوا تشوفوا، ونمرق كما قلت لكم دائما بالماء سخون. انا مرقت شوية، الجواز ما فيهش لا دجاج لا لحم، ما ياخذش الماء بزاف. درت انايا هنايا 2 حبات حتى 3 حبات زروديه، ودرت ثاني البطاطا، درت هنا 4 حبات ملاح، درتهم قطعتهم هكذا كما حبيتو قطعوهم، قطعوهم مدورة كما حبيتو. درت الحميصه انا عندي هنايا طايبه، ودرت 2 حبات بسباس هذوك الطويل كما قلت لكم. انا درت طويل، لو كان عندكم هذاك المدور يجي احسن، فيه ملحم يجيك حبه كبيرة. شوفوا ما تغطاتليش كامل الخضرة. دوكا نغلق الكوكوطه من ربع ساعة حتى 20 دقيقة. بعد ما طاب، عفوا بعد ما جازوا هذوك 20 دقيقة، شوفوا كيفاش طاب، جا ما شاء الله وجا رائع، مريقه غير شوية وجا واحد البنه رائعة. نضيف له المعدنوس، ودوكا نحط لكم في الصحن التقديم. بعد ما حطيته في الصحن التقديم شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، والبنه رائعة كما قلت لكم، لا دجاج لا لحم، والبنه ما شاء الله. درت له المعدنوس ويجي رائع، والمريقه هذيك خاطره وتجي محرحره ويجي ما شاء الله. شوفوا كيفاش جاني، كما قلت لكم كنت ديروا هذاك البسباس المدور يجي احسن ويجي ما شاء الله. تابعوني ولاد بلادي وبنات بلادي، مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله، وان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه، يجي ما شاء الله. مع السلامة.